إذا أنت مهتم بتصميم الأزياء، إذا أنت كرييتيف وتحب دائما تطور عملك وتقدم كل ما هو جديد للسوق، إذا كانت المنافسة تجري في دمك وتحب تتميز بكل أعمالك وتركز على كل جزء في تصاميمك عشان تعرض منتجك النهائي بأجمل شكل ممكن. لكل المبدعين العاملين في هذا المجال، من أصحاب مصانع ومصممين وربات بيوت، لكل من يزين حياتنا بالجمال ويملأها بالألوان، تابعوني في السلسلة التعليمية حول أحدث برمجية تصميم المطرزات، وتعرفوا على أحدث التكنولوجيا في هذا المجال. في هذه السلسلة نتعلم كيف نبدع في تنفيذ أي موديل من مرحلة الفكرة ثم التصميم وتنفيذ المنتج النهائي. أنا خالد عبد اللطيف، أحد رواد الأعمال في الصين ومؤسس شركة تايلور لمكائن الخياطة والتطريز. خبرتي في هذا المجال أكثر من 15 سنة. ساهمت في فتح أسواق جديدة للعديد من المستوردين، وتربطني بهم علاقة عمل ممتازة وشراكة في جوانب كثيرة. كما أساهم أيضا مع المصانع في الجانب التطويري لأحدث تكنولوجيا الخياطة والتطريز، وتطوير منتجات جديدة تتوائم مع متطلبات العديد من الأسواق العربية والعالمية. حياكم الله من جديد. إذا كنت أول مرة تتابعنا، فهذه سلسلة تعليمية لمصممي الأزياء للاحتراف في مجال التطريز، بداية من تعلم تصميم المطرزات بالكمبيوتر حتى التعرف على الأدوات والمعدات التي تحتاجها في تنفيذ مشروعاتك. فإذا كنت لست مشترك في القناة بعد، اضغط على زر الاشتراك وفعل الجرس عشان يوصلك جديدنا أول بأول، وتابعنا على صفحاتنا في مواقع التواصل الاجتماعي لمعرفة كل ما هو جديد في تكنولوجيا ماكينات الخياطة والتطريز. خلونا في البداية نتعرف أكثر عن التطريز، تعريفه وتاريخه، أنواعه ومراحل تطوره والأدوات المستخدمة فيه. فالتطريز هو بكل بساطة فن تزيين الأقمشة بإبرة وخيط. يعود تاريخ فن التطريز منذ سنة 3000 قبل الميلاد، حيث ينبع أصله من الصين والشرق الأدنى. من ذلك الوقت إلى الآن وهذا الفن يتطور يوما بعد يوم. مثال بسيط، في العصور القديمة ظهر فن التطريز في الحضارة الفرعونية القديمة، وكان مجسد في أعمال كثيرة منها الملابس وأغطية الأرائك والخيام. في العصور الوسطى وصل هذا الفن إلى إنجلترا وجسد لوحة فنية جميلة تسمى بنسيج الباي. وكذلك لا ننسى في العصر الإسلامي، فإن العمائم التي كان يرتديها العرب كانت تحتوي على فن التطريز، وكذلك كساء الكعبة الذي إلى اليوم يتزين بفنون جميلة مطرزة بحرفية عالية. تكلمنا عن التطريز وتاريخه ومراحل تطوره وجوانب أخرى كثيرة. خلونا ننتقل الآن للتحدث عن أحدث التكنولوجيا المستخدمة في فن التطريز. كلنا نعرف أن التطريز هو نوعين من حيث التصنيع. أول نوع هو التطريز اليدوي، كان ولا يزال يستخدم إلى يومنا هذا في عدة أعمال، وخاصة من قبل ربات البيوت أو أصحاب المعامل الصغيرة. فيتم التطريز إما بواسطة اليد بإبرة وخيط، أو بواسطة ماكينة يدوية منزلية أو صناعية. أما النوع الثاني هو التطريز الآلي، وهو التطريز باستخدام آلة مبرمجة بشكل خاص. ففي هذا السلسلة التعليمية نتكلم عن هذا النوع من التطريز الحديث بشكل خاص. كما يمكن في التطريز الآلي إرفاق عدة مواد كالشرائط والخرز والسكوين واللؤلؤ والقيطان. هذا النوع من التطريز سهل الكثير من الأعمال واختصر الكثير من الوقت، ويعد أقل تكلفة من التطريز اليدوي، من حيث أن إنتاج الماكينة الواحدة في اليوم يكون كبير جدا. كمان هذا النوع من التطريز يعد من الأساسية لعمل غرزة عادية أو غرزة الستان أو غرزة الشانيل الأغباني. ماكينات التطريز الآلي متوفرة على شكلين. الأول هو الشكل الصناعي ذات الحجم الكبير واللي تتميز بتعدد الرؤوس، والنوع الثاني هو التطريز المنزلي ذات الرأس الواحد وأحجامها مختلفة. كما يوجد تقنيات كثيرة من التطريز يمكن من خلالها أن يحدد المشتري نوع وحجم والتقنيات المستخدمة في هذه الماكينة. فخلونا نتعرف باختصار على أنواع المكائن المستخدمة في التطريز الآلي. أول نوع هي ماكينة التطريز العادي بالكمبيوتر والأجهزة المرفقة برأس التطريز العادي كالسكوين والبريم والخرز والليزر وغيرها من الأجهزة المضافة. ثاني نوع هي ماكينة تطريز الشانيل الأغباني. ثالث نوع هي ماكينة الشرايط أو القيطان أو البريم، وتختلف تسميتها من دولة إلى دولة. أما النوع الأخير وهو ماكينة تثقيب السكوين، وهذه من أحدث أنواع ماكينات التطريز. وإن شاء الله نتحدث عن هذه الماكينات والتقنيات في الحلقات القادمة، كل ماكينة أو تقنية في حلقة منفصلة، وراح نشرحها بالتفصيل، بداية من كيفية عملها وكيف نصمم المطرزات الخاصة بها بالكمبيوتر، وفي الأخير تنفيذ منتج نهائي جميل.
Hello everyone. First of all, thank you for giving me this chance to introduce myself. My name is Denton. I am the sales director of the Sinsin company and spent more than 15 years happy time in Sinsin till now, covering an area of more than 117,000 square meters and production over the 5,000 seats per year. We have long-term friendly and deep relations with Taylor, not because of Taylor company grew up very fast, but because of Taylor become to one of member of Sinsin family. We have enough capacity to provide best products and service to our customer, and we have very confidence to make your dream come be true. Welcome to join Sinsin family. Welcome, my friends. بإمكانك الطلب والاستفسار عن ماكينات الخياطة والتطريز بالتواصل مع فريق مبيعات تايلور المدرج أسفل الشاشة. وبإمكانك أيضا شراء برنامج داهو إي إم كاد لتصميم رسومات التطريز من خلال الرابط الموجود في صندوق الوصف. ولا ننسى أن نذكركم بالحلقات القادمة واللي راح نشرح لكم فيها كيفية تنفيذ رسومات احترافية. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والمشاركة للفيديو وكذلك الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، بالإضافة إلى متابعة صفحة تايلور في جميع مواقع التواصل الاجتماعي لمعرفة كل ما هو جديد وحديث في تكنولوجيا الخياطة والتطريز. الحكاية كلها إبرة وخيط. لنا تواصل آخر في الحلقة القادمة. إلى اللقاء.